السلام عليكم. اليوم عندي واحد المشكل تاع انه الخلية تاع النحل هجم عليها النمل. ما لقيت حتى طريقه. هو يقول لك تبدل support، وانا ما حبيتش نبدل ندير له support. جبت هذا المنتوج هذا اللي يقتل النمل. راني فرغته هنايا تحت الصندوق، تحت الخليه، وما نعرف دوك est-ce que يعني شكون اللي جرب هذه الطريقة ولا تنصحونا بها ولا ما تنصحوناش. ما نعرف دوك لا ناجحة الطريقة هذه ولا راح تقضي لي على الخلية ولا ما تقضي. ممكن تنصحونا بها. هذا ها هنايا النمل، ها النمل، ها باه ما يطلعش للخليه. راه هبلني، ما لقيت ما ندير له. ما نعرف، انصحونا est-ce que يعني شكون اللي جرب هذه الطريقة. شفت في اليوتيوب ما كانش. دورت به المسحوق هذا، راني دورته على الخلية. عطيونا رايكم من فضلكم، اللي عنده خبرة في تربية النحل، est-ce que يعني الطريقة ناجحة ولا ماهيش. راني جربتها، والسلام عليكم. ولا لي مشكل النمل هذا، ما شكون اللي ينصحنا؟ est-ce que الطريقة هذه راني جربتها، شكون اللي يجربها بالمسحوق هذا اللي يقتل النمل؟ est-ce que هي فعالة ولا ماهيش؟ بعد ايامات ان شاء الله راح نشوف النتيجة، نعطيكم النتيجة، واللي عنده جربها يفيدنا ماذا به.